السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض الطحينه، ومش هتفصل معاكي ولا اي حاجه. اسمي صفاء مرتضى. لو اول مره تشوفيني، هنستخدم اول حاجه كوبايتين من السمسم، واحده متحمصه وواحده لا، وتقدري ان انتي تعملي الاتنين بسمسم مش متحمص. وكوبايه من الزيت، ونص كوبايه من الفول السوداني. والسمسم المتحمص هنا فايدته ان هو بيعلي الطعم ويغير اللون. تقدري تستخدمي الاتنين سمسم ابيض. تعالوا نشوف احنا هنعمل ايه. بكل سهولة هنجيب المطحنة اللي هي بتاعة التوابل، هنحط فيها كوباية السمسم الأبيض، وهنطحن المكونات بتاعة السمسم الأبيض لحد ما تبقى معانا زي العجينة. لازم تبقى زي العجينة. احنا حطينا السمسم بس، وما حطيناش معاه اي حاجة. هو لوحده هيطلع زيت. السمسم لوحده كده هتشوفوه دلوقتي، هتلاقوه كده ايه، مطلع زيت من نفسه. تمام اهو. بصوا، عمل زي العجينة كده اهو. وعمل طلع زي يعني شوية صغننين كده من الزيت، يعني زي ما تكوني ايه مسكتيه كده وبلتيه بلة خفيفة من الزيت. ده القوام بتاعه. هناخد بقى كمان كوباية السمسم المحمص اهو، وهنطحنها زي ما طحنا السمسم الابيض بالظبط. ولازم يكون الخلاط بتاعك مطحنة التوابل بتاعته كويسة، عشان تطحنه زي ما وريتكم كده زي العجينة. احنا مش عايزينه متفرفت، مش عايزين السمسم يبقى مفرفت كده، لا احنا عايزينه عجينة بالمعنى الحرفي. بصوا اهو، هوريكم كده حتة. بصوا انا بطلعه كده من الطحان. شايفين يا بنات؟ عامل زي العجينة. ده اول حاجة، اول خطوة من خطوات ان الزيت ما ينطرش من المكونات. يعني جبنا هنا كوباية الا ربع من الفول السوداني، وكمان هنطحنها زي ما طحنا السمسم الابيض والسمسم المتحمص. بصي بقى، السمسم المتحمص لو حابة ان انت تحمصيه باللون اللي انا محمصاه بيه ده تمام. لو مش حابة ان الطحينة بتاعتك تطلع غامقة، فانت بتحمصيه افتح من اللون اللي انا عاملاه ده. خلاص. هنا اهو الفول السوداني اهو بعد ما اتطحن عامل زي العجينة بالظبط. كوباية الا ربع من الفول السوداني، طحناها وطلعنا كل حاجة منهم في طبق. ادي كده طبق فيه السمسم الابيض، وطبق فيه السمسم المحمص، وطبق فيه الفول السوداني. هنشيل دلوقتي الفول السوداني على جنب. احنا دلوقتي هنستخدم السمسم الابيض والسمسم المحمص. ركزوا معايا في الخطوات الجاية دي يا بنات. بصوا التركات دي هي اللي بتخلي الطحينة تنجح معاكي. حطينا نص كوباية الزيت، نص كوباية الزيت بس. وعايزة اقول لكم يا بنات ان انا عاملاه بزيت مستعمل مرة واحدة بس. يعني ده مش ده زيت مستعمل مرة واحدة، يعني قليت فيه بطاطس وبعد كده استخدمته في الطحينة. بصوا بقى، تحطي نص كوباية الزيت وتفضلي تضربي فيها لحد ما اللون بتاعها يفتح. لازم الزيت اللون يفتح كده هو، او اكتر كمان لو قدرتي. خلاص. بس انا عندي هنا الشفشف بتاع الخلاط ضعيف، كان فيه كده سنة مكسورة و... ويعني ايه الزيت ما اتضربش كويس. فلو قدرت ان انت تفتحي اللون بتاع الزيت اكتر من كده يا ريت. حطيت هنا على الزيت كوباية السمسم الابيض وكوباية السمسم المحمص. وهنا معانا نص كوباية الزيت التانية. احنا ضربت بعد ما حطيت السمسم، وبعد كده بقيت انا انزل بنص كوباية الزيت التانية يعني بصوا كده زي الخيط يا بنات. يعني شوية صغننين، ما تنزليش بنص كوباية الزيت مرة واحدة. هنا بقى كان الخلاط اتكسر معايا، فقلت انا هكمل بالهاند بلندر. زي ما قلتلكوا الشفشف بتاع الخلاط كان ضعيف شوية. كملت بقى بالهاند بلندر وانا بضرب في السمسم. جيت هنا بقى حطيت معاهم بقى ايه الفول السوداني اللي احنا من شوية طحناه وشلناه على جنب. خلاص يا بنات. وهنحط رشة من الملح، وهنضرب كل المكونات دي كويس خالص. بصي، هو انت عشان ما تلخبطيش نفسك، انا هنا غيرت من الخلاط للهاند بلندر عشان الخلاط بتاعي انا شغالة بيه اتكسر. بس انت ممكن تكملي بالخلاط عادي.
خلاص يا حبيبتي، عشان ما فيش حد يروح يبدل زي كده يفتكر ان دي خطوة اساسية. بصوا بقى يا بنات، اللي احنا عملناه طلع معانا حوالي 500 جرام من الطحينة، من ايه، من كوبايتين سمسم وكوباية الا ربع فول، والزيت كده كده احنا كنا هنرميه. يلا بقى جربوها وقولوا لي ايه رأيكم.